السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي ليوميات وروتينات أم عبد الله. اليوم الروتين شوية مختلف. حبيت نصبح عليكم إن شاء الله وندعي لكم إن شاء الله يا ربي يا ربي كامل كامل إن شاء الله، بلا ما دعيتولي إن شاء الله كامل ربي يجيب لكم الشفاء لأمراض، وكل وحده كل وحده، وحده بوحده ولا واحد بواحد اللي راهو متمني حاجة في هذا الصباح ان شاء الله ربي يرزقوا بها ان شاء الله في الحلال يا ربي. نتمنى لكم غير الخير ان شاء الله. وانا اصلا كي حليت القناة حليت باش ندي دعاوي الخير، ماشي لغرض واحد اخر. هنا كيما كنتم تشوفوا هذه راهي tisane ديالي راني نشرب فيها مع الصباح. ها هنا ثاني هاكو تشوفوا هادو الدواوات. المهم هنا حبيت نشارك معاكم، هي تقدروا تقولوا الفطور، هي مازال ما درتوش. قلت لكم مازلنا مع الصباح. قعد لي شوية طعام، قعد لي شوية طعام هكذاك، هكذا ناشف، يعني طايب في ال frigidaire. صافي واش قلت ندير له شوية خضرة، هاي ليك ندير شوية بطاطا، شوية قرعه، شوية زروديه، بصح ماشي مرقه. هاد الخضرة نفورها، نقشرها، نغسلها، نقطعها طرف صغار، نفورها ومن بعد نزيد نخلطها مع الطعام وشوية زيت زيتون. ودوك تشوفوا من بعد كيفاش يكون واجد ان شاء الله. ومن هاوليك الطعام اللي قلت لكم عليه، اللي قلت لكم كان عندي الطعام وفورت له شوية خضرة، ها هي كيما كنتوا تشوفوا. هاوليك هاو الفوار مازالو طالع. واش نديرو؟ نديرو لها شوية زيت زيتون هكذا ونخلطوه. هاوليك ريحته بزيت زيتون ما شاء الله. تحبوا تزيدوا له شوية بصل، تحبوا ديروا له بصل وطوماطيش، تاكلوه شغل salade كيما حبيتو. هاوليك وانا ان شاء الله نقدمه مع اللبن. هاوليك ها هو، وبصحتكم ان شاء الله. هذه وصفة سهلة، كي يقعد الطعام نديروه هكذايا وخلاص. ونختموا la routine تاعنا تاع اليوم بوصفة بنينة بزاف ان شاء الله تعجبكم. فيها شغل طريقة انكم تدخلوا الخضرة في حاجة تكون بنينة بزاف ان شاء الله باش ياكلوها الدراري. شوفوا هنا معايا، شوفوا واش عندنا هنا. عندنا viande hachée، عندنا المعدنوس شوفوا مقطع صغير، عندنا البصل râpé، عندنا سنة توم مقطع طرف صغار، وعندنا حبة بيض complète. بصح المكون اللي رايحين نزيدوه هو شوفوا كيما تشوفوا هنا القرعة râpée. هاي ليك هاد القرعة كي نزيدوها ونخلطوها ما راحش تبان باللي كاينه القرعة، وكي تتخلط مليح مع les épices et tout تخرج ونقلوها ان شاء الله تخرج بنينه ما شاء الله. صافي هنا واش نزيدو؟ نزيدو لها الملح، هاي ليك نزيدو الملح، نزيدو معانا les épices تاع المتوم اللي هما شوية قرفه، شوية كمون، وشوية كروية. نخلطوا المكونات كامل مع هذيك الحبة تاع البيض، نديروا des boules ونجوزو نقلوهم ان شاء الله كيف كيف. هكذا نكون وصلنا للنهاية تاع الفيديو تاعنا بهذا الطبقين ما شاء الله الجميلين. شوفوا هاد الالوان الباهيه والزاهيه. وكي تمدوا هاد les boulettes لوليداتكم صدقوني ما مش راح يعرفوا باللي فيهم القرع، وهكذا تكونوا وكلتوا ولادكم الخضرة وتحصلتوا على المنافع ديالها. هاوليك قدمتها مع شلاضه. تاع خيار وطوماطيش وفلفل، و bien sûr درت لها la vinaigrette، هاي باينه، الخل وزيت زيتون. وانا bon ما نملحش شلاضه، دائما زيت زيتون صافي، ما نملحش. لو كان جا زيت normal نقول لكم بالك ندير شوية ملح، malgré que الملح هذا تاع اللي يحطوه هذاك في الطابله هذاك انا ما نحطوش، ماشي مليح. وان شاء الله شهيتكم طيبة وبصحتكم. ماذا بيا ان شاء الله la routine تاع اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وانتظروني ان شاء الله عن قريب في روتين جديدة أو وصفات. المهم نعاونوا بعضنا على النهارات هذوما، وإن شاء الله يجوزوا على خير وبصحتكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.